بيكم في درسلو. هذه اول فيديو في السيري نتاع تريكس. دونك اكسل تريكس لي زاستوس نتاع اكسل اللي كل مره باش نعطيوكم فيها اون استوس تعاونكم في خدمتكم وتربحكم برشا وقت. وكل مره كي باش نعطيو استوس باش نشوفوها في اكزامبل ريال. المره هذه باش نشوفوا كيفاش نعملوا السوم دون فاسون رابيد. عندنا الاكزامبل قدامنا في 3 تابلو. 3 تابلو هذوما عباره على دي ديتاي نتاع فونت نتاع اون انتربريز تاع 3 تريمستر. دونك عندنا لي ليني فيهم لي ريجيون تاع الفونت و لي موا باغ موا. دونك جانفي وفيفري ومارس في التابلو الاول، دونك الكوارتر الاول معناتها التريمستر الاولى. التابلو الثاني فيه افريل وماي وجوان وفيه الكي 2 دونك الكوارتر الثاني. والتابلو الثالث فيه الكي 3 وفيه لي دوني دو فونت كيف مقسومين باغ ريجيون. دونك لوبجيكتيف نتاعنا احنا نحبوا نشوفوا التوتال باغ ريجيون، معناتها باش نعملوا السوم نتاع هذه وندخلوه هوني، ونحبوا التوتال باغ موا السوم نتاع هذوما الكل وندخلوه هوني، وهذايا بور توت لي ريجيون اي تو لي موا. دونك عندنا بليزيور فاسون باش نعملوها السوم. باش نبداو بالفاسون الاولى اللي هي لا بلو سامبل. اول وحده باش نمشيو ننزلوا على ايجال ونمشيو للسيلول اللي فيها الدوني نتاعنا، ومن بعد نمشيو ننزلوا على البلوس ونزيدوا السيلول اللي من بعدها وننزلوا على البلوس مره اخرى ونزيدوا السيلول اللي من بعدها ونعملوا اونتري. دونك اون فوا عملت اونتري السوم نتاعي تجي. دونك هكاك نجم نعمل بالكعبه كيف هوني باش نمشي نعمل ايجال ونعمل السيلول الاولى وننزل على الشيفت ونمشي البلوس السيلول الثانيه شيفت بلوس السيلول الثالثه وشيفت بلوس السيلول الرابعه ونعمل اونتري ويجيني السوم. دونك نجم نكوبيهم بال ليكون هذه صغرونا البلوس اللي طلع لي كي نحطهم على الكوان تاع السيليكسيون. دونك السيلول اللي سيليكسيوني تلقى فيها ان ريكتانجل اخضر وفيها ان بتي كاري في الكوان. كي نمشي نحط الكورسور على الكوان هذاك تولي عندي ان سيني بلوس. كان نجبد البلوس نتاعي هكا دونك يعمل لي كوبي كولي وحده. وكيف نجم نهبط هوني ونشوفوا اللي التابلو نتاعنا توا كمل الاولاني. دونك نجم نرجع ونشوفوا لا دوزيام فاسون واللي هي عن طريق اون فورمول. دونك اول حاجه باش نعمل ايغال باش نكتب اس يو ام هي السوم، وهوني باش ننزل على التاب باش اكسل يبدا يعطيني الشون باش ندخل لي زارغومون تاع الفورمول نتاعي. دونك باش ننزل على التاب ويقول لي يعطيني النمر الاول نتاع الفورمول نتاعي. دونك انا هوني مانيش باش نعطيه النمر الاول ونعمل فيرغول وندخل النمر الثاني. دونك باش نعطيه بلاج دو دوني باش سيليكسيونيهم الكل. دونك تسمى داتا رينج بلاج دو دوني ومش نسكر البارونتيز نتاعي ومش ننزل على اونتري وهوني باش يعطيني السوم كيف هوني زادا نجم نعمل الكوبي نتاعي كيما قبيله. دونك باش نمشي ناخذ البلوس نتاعي السيني ونهبط هكا ونجم نجي لهوني زادا نعاود نعمل ايغال ونعمل اس يو ام الفونكسيون سوم ونعمل تاب ونسيليكسيوني البلاج دو دوني نتاعي ونسكر بارونتيز ونعمل اونتري وكيف نهز السيلول لي دوني نتاعي والفورمول نتاعي نعمل لها كوبي كولي في لي سيلول الكل. لكن تو باش نشوفوا اسرع طريقه واللي هي عن طريق راكورسي باش نستعملوا فيه الفلسه هذه الت ومن بعد ايغال. دونك نشوفوا مع بعضنا كيفاش نعملوها. اول حاجه باش نحط سيليكسيوني التابلو نتاعي الاول ومش ننزل على الكنترول. دونك نزلت على الكنترول باش يخليني نسيليكسيوني بليزيور سيلول فرد وقت. دونك باش نسيليكسيوني التابلو الثاني نتاعي ديما نزل على الكنترول التابلو الثالث وتو مش نسيب الكنترول ومش ننزل على الالت ومن بعد مش ننزل على الايجال باش نشوفوا كيفاش كومبار ماجي لي سوم الكل جاونا في اللي سيلول نتاعنا. دونك هذا الراكورسي الت بلس ايغال يعطيك السوم نتاع لي دوني اللي كلاسي في لي كولون والا في لي ليني نتاعنا. دونك ان شاء الله تكون هذه اول استيوس ان شاء الله تكون عجبتكم وتعاونكم في خدمتكم. دونك الت بلس ايغال اوتو سوم سي لا تكنيك لا بلو رابيد باش تعمل السوم نتاع اون بلاج دو دوني.